أحيانا تكون القرارات القاسية هي السبيل لحياة أفضل. علاء الصبيحاوي، شنو أهم قرار اتخذته هاي السنة؟ اهم قرار اتخذته بحياتي انه اني صرت جريء وقدرت اخوض معركة طاحنة بين المشاعر والعقل، والحمد لله بالاخر قدرت انتصر على قلبي واقول قرار وبعد ما بيه كل رجعه، ما جامل ابد، واللي يحكي ما سمع. انا كم دوب اعيش الغير ما مجبور، فلان الراحة حصته وحصه الوجعه. عمر خلصته ابكي الناس، لا مو ناس، وعلى فاتح ما تلقى لهم دمعه. عمر خلصته ابكي الناس، لا مو ناس، وعلى فاتح ما تلقى لهم دمعه. يا اخي تجيبه من الصفر راحتهم تسويه، من الماكو هاي جفوفك الصنعة، وبس يطلع على راسي يقوم ما يندار. هذا شلون باكر تقدر تقنعه؟ تبين ما له قيمة، الطين ما يراد، المثل ذولا تحط بوجوههم طقعة.